مرة سمعت جملة بسيطة بس مؤثرة قوي، والحقيقة إن كل ما أكبر باكتشف الجملة دي قد إيه مؤثرة وقد إيه معناها أكبر من أنا كنت فاهم. وجملة بسيطة وكلنا بنسمعها، مفيش حد مستريح. يعني أنا عارف إن أول رد فعل ممكن يجي في دماغك يعني إيه؟ ما أكيد في ناس مرتاحة، يعني أكيد في ناس حاسة إن هي أحسن من الناس، وأكيد في ناس حققت اللي نفسها فيه وكل الكلام اللطيف ده. الحقيقة الموضوع مش كده، إن الطالب تعبان، الموظف تعبان، صاحب الشركة تعبان، الأب تعبان، الأم تعبانة، ماشي، حتى الإنسان اللي وصل لكل حاجة كان بيحلم بيها هتلاقي عنده حاجات تعبان، وعنده نوع جديد من التعب ونوع جديد من المشاكل. معرفش، يمكن تكون المشكلة في تربيتنا إن إحنا دايما بننظر للأمور إن إحنا مستنيين اللحظة اللي إحنا نرتاح فيها. بس فكرة إن الحياة عبارة عن يعني هي طريق طويل من التعب. عرفت إزاي؟ مفيش حاجة اسمها إن أنت في يوم من الأيام هيبقى في عندك آخر الطريق ده في محطة هتوصل لها اسمها راحة فأنا هرتاح. ما هو ده مش موجود. عرفت إزاي؟ ف... فتلاقي الواحد مننا عمال يفضل طول الوقت عمال يقول إيه أصل لما مش عارف هخلص امتحانات أصلي هرتاح، لما ما أعرفش هبقى معايا كذا هرتاح، لما هتجوز هرتاح، لما أجيب شقة هرتاح، لما أجيب بيت هرتاح. آه، لا هو للاسف ما بترتاحش. دايما بتكتشف كده ان اول ما اوصل لمحطه في محطه بعديها. وهنا جه في دماغي كلام لدكتور حسيب، كان حد عامل له شير يعني. آه، تيجي نشوف كده قال إيه. ربنا بيقول لقد خلقنا الانسان في كبد. بكلم بناتي وكل الموجودين. الايه دي معجزه. ليه معجزه؟ اي حد فينا متخيل ان في ناس مستريحه وناس تعبانه. فلو كان القران ده كلام بشر كان قال في ناس مستريحه وناس تعبانه. لا، قال كل الناس تعبانين. ودي حقيقه تيقنا منها خلاص في الحياه. محدش مستريح. طب ايه الرساله بقى اللي في الايه دي لينا؟ ما دام انت كده كده تعبان اتعب صح. يعني اوعوا تحسبوا لو زوغتوا من التعب انتوا رايحين لراحة. لا، اللي بيسيب التعب بيروح لتعب تاني، بس تعب بلا مستقبل. مادام هي تعب نتعبها صح، فنسعى الدنيا ونسعى الاخره. زي ما سمعته، الحقيقه ان احنا غالبا بنصرف عمرنا كله بنحاول نهرب من التعب، مع انه الحقيقه ان التعب مش هو المشكله. يعني هو التعب ده بارت من الحياه كده، جزء موجود، مش هو ده المشكله. يعني انت في واحد بيتعلم عشان يتعب، في واحد بيتعب اسف عشان يتعلم، صح؟ وفي واحد بيتعب عشان هو هرب من التعليم ورفض يتعلم. طب ما هو برضه نفس الكلام، في واحد بيتعب وهو بيبني نفسه، واحد تاني بيتعب عشان يصلح اخطاء كان ممكن يتجنبها لو هو تعب شويه في الاول. ازاي؟ طب وواحد تاني بيهرب من الصلاه عشان ما يتعبش، والتاني اللي هرب من الصلاه عشان ما يتعبش بعد كده اكتشف ان هو محتاج يتعب جامد جدا عشان ربنا يغفر له اثر المعصيه اللي حصلت. طب ما هو الاثنين تعب. طب الاثنين تعب في الاخر. يعني ربنا خلق الانسان في كبد، يعني الايه الكريمه بتقول كده، خلق الانسان في كبد. يعني انت مكتوب عليك كبني ادم ان انت تفضل تتعب. عرفت ازاي؟ طب ما دي طبيعه الدنيا. ماشي، ربنا ما وعدناش بقى ان الدنيا دي هتبقى حلوه والحياه لطيفه والحياه سهله. طب طالما هي الدنيا كده، ماشي، وده الواقع، ماشي، طب ما انا بدل ما اتعب عشان اهرب من الصلاه وبعد كده هرجع اتعب تاني عشان ربنا يغفر لي، طب ما انا اتعب في الاول في الصلاه بدل ما اتعب عشان اهرب من المذاكره. طب وبعد كده افاجئ ان انا هتعب عشان اعرف اجيب فلوس، طب ما انا اتعب في الاول في المذاكره عشان ما اتعبش بعد كده عشان اجيب فلوس. طب وقيس بقى على كل حاجه. عرفت ازاي؟ قيس بقى على كل حاجه، قيس على نفسك كنت بتروح الجيم، قيس على نفسك كنت بتاكل صح، قيس نفسك كنت بتنام، قيس كل شيء. ازاي؟ طب ما هي دي في حقيقه الدنيا بقى. يبقى في الاخر المشكله ان احنا بنتصور ان في حاجه اسمها راحه كامله. ماشي، بس الراحه الكامله مش موجوده في الدنيا. هو من الاساس بقى مفيش راحه في الدنيا. عرفت ازاي؟ ربنا ما وعدناش براحه في الدنيا من الاصل. فهمت ازاي؟ فالدنيا رحله رايح من نقطه لنقطه. ماشي، تتعب وتتعلم وتقاوح. عرفت ازاي؟ وتقع وتقف. عرفت ازاي؟ بس يمكن اخطر حاجه يمكن الانسان يقع فيها انه ياجل من منطلق ان انا هرتاح. لما اجل الصلاه هرتاح، لما اجل التعب بتاع النهارده هرتاح. طب ما بلاش مذاكره دلوقتي يمكن.
انا هاخد اجازه من الشغل النهارده أصل انا تعبان فانا هرتاح. بس هي الدنيا سلف ودين، الدنيا دايره. ازاي انت اللي بتاجله النهارده هتبقى مديون بيه بكره بس، وفي الاخر الراحه مش هتيجي ابدا. السؤال الصح مش ازاي اهرب من التعب خالص، هو السؤال الصح هو ايه التعب اللي يستحق تعبي؟ يعني انا هتعب في ايه عشان يضيف لي؟ فهمت ازاي؟ فيعني معلش يا جماعه كده ايه، خليكم واقعيين وسيبكم من احلام الراحه المطلقه دي. ماشي، اللي بيرتاح في الاخر ده تعب في الاول، واللي ارتاح في الاول هو تعب قبل كده. يعني هي في الاخر هي دايره. ماشي، هو في حته ما تعبت جامد جدا وبعد كده ارتحت شويه، بس هو مفيش حاجه اسمها راحه مطلقه. ماشي، فما دام هي كده كده تعب وكده كده وجع قلب، فاتعب صح.